نشوفوا بحال دابا من غير الزيت، نشوفوا التمر. دابا حنا كنصدروا التمر بقوة وكنصدروا باثمنه مناسبه، جد مناسبه. تنافسيه. ولا ما عندناش تنافسيه، عندنا الجودة ديال التمر المغربي معترف بها وكيخلصوها كنبيعوه بالثمن. وفي نفس الوقت كنستوردوا التمر من الجزائر ومن تونس ومن مصر. هذاك اللي من تونس راه الجزائر. باش نكونوا التمر الجزائري كيدوز عن طريق تونس. بحال واحد البلاد اخرى حتى هي كدوز لنا التمر بلا فيه بسميه اخرى. 50% 95% من الوارده ديال التمر في رمضان جاية من الجزائر، واخا جاية من واخا هما سادين الحدود وقاطعين العلاقات. قاطعين العلاقات، وحنا حتى شي حاجة اللي غتجي من المغرب ما غتضر الجزائريين. هذا هو التوجه ديال سيدنا الله ينصرو. وفي نفس الوقت هادشي مزيان في نفس الوقت للمستهلك المغربي، حيت كيستهلك تمور عندهم جوده اللي كيعجبوه، ثمن مناسب، ومزيان للفلاح المغربي حيت داك التمر اللي كيصاوب وكيصور منه اكثر كيبيع مزيان من هادشي اللي كاين في السوق. donc هاد التوازن اللي كتهضر عليه هذاك هو اللي كنقلبوا عليه، هذاك هو اللي خاصنا نلقاوه بلا ما نلوحوا هادي ولا هادي.